اتفرج كده على الشاب اللي قدامك ده وشوف ان هو بيقدر يصطاد اي طير هو عاوزه بحيلة ذكية جدا بالمصيادة بقى يا معلم اللي هو بيعملها دي. هو طبعا جاب كده شوية ادوات ترس وحاجة كده ايه برضو كده عاملة من تحت كده، وحط بقى يا معلم الحبوب. وشوف بقى يا معلم السمان اول ما يتلم دلوقتي على المصيادة الجامدة اللي قدامك دي ازاي هيقع في قلب المصيادة. اعمل لايك للفيديو وصلي على النبي، وسايب لك بقى تطبيق في اول تعليق بيكسبك 30 دولار في اليوم الواحد من المشي، يعني لو بتمشي كتير هتكسب كتير. خلينا بقى نشوف، انا بقى عاوز اشوف البتاع ده هتصطاد ايه، ده طلعت بتصطاد بجد. اتف... ايه يا عم، بسم الله ما شاء الله بجد، يعني ايه ده؟ يعني طبعا بيمر الوقت والسمان كله ايه نزل، يعني مش السمان بقى ياخد باله بقى ويتعلم، لا ده عمال بينزل في قلب المصيدة زي ما انت شايف كده.